شنو ما ادري بيها باسلوبي؟ شنو؟ انا اقول لك شو اسوي؟ ما تحترم عمامك. هذا انت ليش تكذب؟ انا ما احترمك، ما احترمك، تحترمني احترمك، ما تحترمني ما احترمك. شيخ راضي عمامه احسن مني، يحترم عمامه، من يامرونه بشيء يروح ركض، انت من يامرك واحد تعفط له وضرط له ولا تعترف فيه شلع. هاي واحدة والله. والحسين جدو تلا احترمها، بس انت ما احترمت. ليش ما ما تحترم؟ احترمها، انت لا انت ما محترم نفسك، انت تغلط على ابوك، تغلط على اختك، تغلط على نوسه، هو ما موجود بس تغلط على نوسه. ايه؟ تقولها انعل ابوك وهيك، صح لو مو صح؟ عمي صح، بس نوبات والله دل بنت الخوش ادمي يلا. ولك ذاك يلا. زين تغلط على امك لو ما تغلط على امك؟ إيه والله غلط عليه ال double. شلون تغلط على امك؟ غير امك هي وربتك؟ double غلط عليه كيف بفتي، بس افتهمنا لو لا كل ما ولك شنو نتفاهم افتهم؟ سنة نتفتهم. مو ولك هو تباح مو غلط على امك؟ وين هو التباح؟ هذيك حدد قلبي، حدد قلبي ولك. حرقت قلبك ها؟ ولا تدي لي شارد، انا منين شارد؟ من ابوي. شارد. المدرسة بلا صحيح انت شاطر بالمدرسة، بس حالك حال فلوخ تلعب في الزعاطيط. وين يعني العب ويا من؟ ويا. انا اقول لك. ويا. انت خلينا حاكيك، ما تحترم الواحد، شيخ راضي لو يموتونه تموت ما يحكي. انت بس واحد بزك ها وركضت قمت تبكي. انا المو شو اسمه، ما يعرف يشاغي، انا ما شاغي هسه احمد، مو شاغاني، مو طداني، مو هيش، ليش؟ مو يعرف يشاغي، مو انا ما يعرف يشاغي، ما شاغي. ادري بالتل زين انت ما تعرف تشاغي. انت ليش ما تحترمني؟ انت ليش ما تحترمني؟ كيفي؟ تحترمني احترمك، ما تحترمني والله ولا احترمك. ليش حوادر محترم روحه وهو صغير من يمك وانت كبير طايح حظك وكل ما تفتهم؟ يعني ايه خل انت احد تعال تفتهم؟ لا ما هذا انت مو تفتهم؟ إيه. يفتهم. افتهم. قول هذا عم حسين. تعال سوي لي هيك كل يوم. اي هاي الشغلة ويا انا. إيه اضحك فيه. هذا هم الضحك والله. هاك شوف. والله بسوي لي. والله الا تزرف لهاتي. خلي ولا نانو. مع قمر بن هاشم. هسه من اليوم. هاي هسه نبدا من اليوم احنا. تحترمني واحترمك. ها ايش قلت؟ تحترمني. يلا حتى نتسالم هسه ونتراضى. اسلوبي شبيه والله اسلوبي. هو قلت لك ما تحترم، هسه خلينا نتراضى انا وياك، واحد يحترم واحد بعد، وعلي ماك ازعل وياك. بعد ما اعطيك رصيد، ما ارسل لك نغمات، صور، كل شيء ما ارسل لك. خليني احاكيك. صار رصيد. خليني احاكيك، يلا بعدين احاكيك.